ما راح انزل يا زلمة، زلمة طلع، ما راح انزل، ما راح انزل. بما انه الاردن انا تدربت عليها وهي كانت ارض اشتغلت عليها اكثر من 150 شغل، اليوم بدنا نتدرب على اخطر شغل ممكن انا اشتغلته في حياتي. مستر كونديشن، ما بنقع على الثامن اليوم؟ لا لا، ما بتقدر نوبي. يا عم. اليوم راح تنزل من هون. من هون انا بدي انزل؟ نعم صحيح. هذا هيك انا بدي انزله؟ بس هيك. معلش خلص نتعلمها غير وقت لانه مش فاضي. شباب. مش فاضي. لا لا، ما بدي، ما تنزل. ما راح انزل، ما راح انزل، ما راح تاخذوني، ما راح انزل يا زلمة، زلمة طلع. خطرة والله خطرة. لا عندي الموضوع. ما راح انزل، ما راح انزل، ما راح. لازم ننزله زي هيك ونثبته، لانه هذا اللي بده يمسكنا واحنا نازلين تحت. عشان نقدر ننزل على الحبل على الجحشه لازم نلبس safety. غنوبي عشان ال safety، اي شيء اكسسوارات، ساعات، اي شيء اشلح. هاي الساعة خذها كبير بعهد، حط هاي هيك كبير. هيك خلصنا؟ لا لسه هيك ما خلصنا، بدنا نجهز لسه كامل. في كرسي بدنا نقعد عليه، وفي خوذه بدنا نلبسها، وفي قصة طرمة لسه. طبعا هيك صرنا جاهزين بال safety، بس بدنا نسوي هاي زي هيك عشان ايش؟ نربط حالنا وننزل فيها. بس ايش كبير بتطلع هون. بس ثواني. طبعا ال brake. اخذنا دورة بسيطة قبل لا ننزل، هسه هيك بدنا ننزل. شايفين المساعد بنزل قبل المعلم. جاهز معلم؟ جاهز. يلا نلقاكم على الطابق تحت. سلام. هذا تدريب عشان نتسلق برج خليفة. المفروض بدي اطلع لكم فوق شوي، حكيت شوية كلام ما تسجل بالكاميرا، فطالع احكي لكم اياه. جايكم جايكم. قربت اصلكم، يلا اخر درجة. كنت بحكي نتعلم هذا الشغل بالاردن ليش؟ لانه هاي بلدي وهي اللي تعلمت فيها اكثر من 150 شغل. عشان هذا الشغل ان شاء الله راح نشتغله بدبي على برج خليفة. نلقاكم تحت. فرجونا كيف بدنا نسرد من عند المكيف. يلا هنا قربنا نصل. هاي ليش علقت؟ خليك ماسكها بايدك. بدنا نقول لكم بنشوفكم على خير، تدريب غير ان شاء الله. كان تدريب حلو مع مستر كندوش. السلام. حبيب القلب. مستر كندوش صح؟ مستر كونديشن. مستر كونديشن، مستر كندوش.